السلام عليكم. Bon، ما زلنا تشوف نتعلموا في الرد. نقولوا راني تقنت ضربه بضربه، بصح ضربه بضربه ما تسلكنيش. علاه؟ نقولوا لو كان هذيك هو ضربني وانا عاودت رديت له ضربه، هو رفدها، هو كي يرفدها automatiquement راح يعاود يضربني، ايه ولا لا؟ صح. اما انا شندير؟ لازم انا كي يضربني هو ضربه، لازم انا نضربه ضربه ونزيد له ضربه واحدة اخرى اللي نبلع بيها، خلاص، باه نعاود نرجع غير للوضعيه تاع التبلاع، باه الا زاد ضربني نكون واجد باه نرد على روحي. خلاص، صافي، نرد له زوج ضربات ولا نرد له جهة الاخر، ولا نرد له جهة الجهة تاع نضربو جهة المطرق ومن بعد نبلعو بالجهة الاخرى اللي العكس تاعو. هذه هي. مثلا شوف، يضربني راس، كي نرفد الراس انا نقولو نضربو نص من، كي نضربو نص من هو automatiquement راح يضربني هنا ليا، خاطرش انا نكون فارغ في الجهة اليسرى تاعي. كان يضربني راس، نرفد راس ونضربو نص ولا نضربو طرشه ولا نضربو، هو automatiquement راح يعاود يرد على روحه، ما يخلينيش. صافي، انا كي نضرب هاك، صافي، كي نضرب انا من ذي الجهة هاك، كي نضرب من ذي الجهة لازم ندير حسابي باه نعاود نرد المطرق من، باه نعاود نرجع للوضعيه تاع التبلعه. صافي، نضرب من وندور هاك باه نعاود نرجع للتبلعه. خلاص، هكا دائما نزيد له ذيك الضربة الثانية باه هاك شغل نعاود نغلق ذاك ال jeu تاعو، باه ما يبقاش سابقني وما نخافش منه، parce que لو كان نخاف منه شغل اللي راح ندير واحد ال temps d'arrêt، شغل اللي راح تستغرق واحد الوقت. الا خفت من الضربه، malgré المطرق تاعو راه جاي، لازم تضرب، parce que الا ما ضربتش راح هو يضربك. خلاص، parce que غير دير شوية espace يحكمك. على ذيك انا ما نخليش يحكمني، لازم كي يجي يضرب انا ثان نضرب. هذا هو. هذه تلعبها مع صاحبك، ماشي تضرب، تلعب تضربه، ماشي انت ما تستناش زعما انت قافز تضربه، زعما طا تضربوا. لا لا، ما تضربوش. انت لا شتو ما يرفدش على روحه وساعفو حتى يولي يتمشى معاك وتولوا في نفس la vitesse وفي نفس القوة باه تلعبوا مليح. وما لا ولا هو ما يقدرش يرفد وانت تضربه، ما فراتش، ما تتعلم لا انت لا هو. اليوم يلعب معاك، غدوه يصبح مقروس، السلام عليكم، ما كاش اللي يتعلم لا انت لا هو. هذه هي، والسلام عليكم وصحة فطوركم.